شوف معايا الجمالية ديال مدينة آسفي. صافي هذا هو الحد. بارك عليكم من هذه الجمالية، اللي بغى يجي مرحبا. هذه مريسه الصغيرة ديال مدينة قديمة، حدا المدينة قديمة، فهمتيني؟ ولكن الوجه ديالنا ماشي هذا، فهمتي؟ الوجه ديالنا حنا غنمشيو لواحد البلاصة كيقولوا لها الجرف العور. نتمنى ديما ان شاء الله الا طول الله في العمر ودرنا واحد شوية انجازات، ماشي مشكل، درنا واحد شوية انجازات. معايا الدراري كيقولوا لي الزربي راه ما بقاش الوقت ديال الشمس والضوء غيمشي، ولكن مشكل ماشي مشكل، نقدر نشوفو كيجي داكشي، كون خير ان شاء الله. المهم احنا في غاديين ليه هادي دابا هذيك كيتسمى، هذا كيتسمى الجرف العور. الجرف العور بالنسبة كاين اللي كيعرفو وكاين اللي ما كيعرفوش. اغلبية ولاد المدينة، اغلبية ولاد المدينة قديمة كيعرفوه، الناس البرانيين دابا ما غيعرفوه، نتعرفوا عليه حنا كاملين، فهمتين؟ ولكن باش تهود تما راه ماشي ساهله، باش تهود تما راه خصك تكون speed laser. الدراري زربتو عليا صح، اسهل طريق هي هذه زعما. ايه بسم الله، باب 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 باب، نعاودو من هنا، فهمتيني؟ الا جبت الربحه فهمتيني. هما الدراري العشران صح، الطريق راه ماشي ساهله، ولكن الدراري ولاد ال domaine، فهمت؟ هاي ما خصنيش نبعر دابا، الا بعرت غنجيب الربح. المشكلة شاده ال GoPro بليد وحده. اي هادو المخاخش، هذوك تسموا المخاخش ديال المريصه الصغيرة. كاين اللي شايف هادشي وكاين اللي ما شايفش، حنا بغينا الناس يشوفوا، والناس اللي كيشوفوا بالرجوله. الدراري كاين عندي واحد المشكل، نهضر معاكم، هذا هو المكان وهذا هو المكان. والمكان اللي كنتواجد فيه انا دابا راه عندي واحد الرسالة، الدراري partager، والدراري الا بغيتو تعاونوا معنا الله يحفظكم ما تخسر والو، partage الفيديو، بارطاجيو ستة الناس. حنا عارفين هادشي ماشي perfect، ولكن مع الوقت يقدر يعجبك. حنا دابا راه بادين من تحت ال zéro وصافي، فهمتوني؟ هذه رسالة قصيرة ونكملوا. حنا جينا من نصور لكم واحد الاجواء زوينة في واحد البلاصة اللي زوينة، فهمتي؟ هذه الفكرة ديال ال message. يلا على بركة الله نشوفوا من ندوزو بعدا. ايه بسم الله، فهمتيني؟ راه الناس راه كاينين هنا، العائلات. هذا مكان ماشي الاستجمام ولا، هذا مكان تشوفو كاين في اسفي، فهمتي؟ كيفكرك في داكشي ديال الجزر، كيفكرك في واحد الاجواء بحرية جميلة. شوف راه كلشي على التامل، الا ما تاملتيش في الطبيعة راه ما غيبانش ليك، فهمتيني؟ سي الصباح، فهمتيني؟ صبر نوريهم واحد اللقطة. حنا راه تسنينا، راه ديما كنديرو بحساب الوقت والماريه والاضاءة وداك الشيء، وغنجيب الربح انا، فهمتيني؟ المهم هذا هو ال bloc، هذه مريصه الصغيرة لا بارك. غندخل للباب، هذه مريصه الصغيرة، شفتها؟ مريصه الصغيرة، وهذيك هي المرسى، راه هي المرسى خصنا نعطيو شي لقب، المرسى الله يخليه، الله يعطينا بركة. يلا نمشيو نتحول عاوتاني نشوفو شي بلاصة، فهمتيني؟ يلا الطريق راه عرفتي، هنا لو طيتي في شي بلاصة ماشي هذيك مشيتي ديال بصح، مشيتي غتجيبها على قنتك هنا، غيدوك الاسعافات الاولية، تقدر تبقى حي تقدر تموت. ها هو الجمالية ديال البلاصة. الرميله هاد الرميله ديال المريسه الصغيرة هذه مالها مسكينه، راه انقرضات، راه ما بقاتش. راه كانت هاد الرملة هذه كانت كثير، انا كانت هاد البلاصة كاملة هنا، هاد البلاصة كاملة كانت رملة، كنا كنجبدو منها حنيش في الصورة. هادشي في شي 10 سنين 15 عام. دابا هاد الرملة هادي انقرضات ونقصات، ومعروف الرملة ديال اسفي تبارك الله. شوف الرملة ديال اسفي راه ما كاينش خوتها. هادي راه واحد البلاصة اللي جات ملوثة حدا مدينة قديمة باش تعرفوا المناطق كي دايرة المسائل. كيجيو العيالات يعوموا. كان انا نعطيك واحد المعلومة، كانت الرملة من هنا. يلا الدراري المحايقل هذا كيتسمى المحايقل، هذا كيتسمى المحايقل، هذا المحايقل. هذا غنطيح المحايقل، هذا المحايقل، المحايقل. شو تبارك الله ما زوين، شتو المحايقل، المحايقل صغيور. غنوريكم محايقل كبار ان شاء الله. وريس الصغيرة الجمال ديالها ما كايناش اضاءه، راه كون كانت الاضاءة، كون كانت الاضاءة غيكون واحد الجمال اخر عاوتاني، تكون واحد الراحة. نتمنوا هادشي شنو الرسالة من هادشي. اول حاجة هو يتارشيفا، هذا واد الحار قديم، هذا واد الحار قديم، هذا واد الحار قديم. هذا واد الحار ياك سميتو واد الحار هذا، وطلعت من واد الحار هذا، واد الحار هذا ماشي واد الحار، شنو هو؟ طريق. سول الدري قلت لي شنو هذا، قلت لي واد الحار قديم كانوا كيستعملوا الناس الزمن القديم في الخمسينات الستينات باش يخرجوا الفضلات ديالهم من البحر. هذه هي المعلومات اللي عارف. هو كيجي من المدينة من الفوق، كيجي من المدينة، شتي المدينة فين هي، كيجي كيتقاو في هذيك التقايبه، راه واحد التقايبه تما جاي من هنا، تما جاي وكيتما جاي وكيدخل من هنا، فهمتيني، كيدخل من هنا. هادشي كان قديم. شوفوا معايا هاد السميتو، هادشي راه كان قديم هادشي، والاهمال والظروف الجوية ديال هاد البحر ما كتخليكش تشوف هادشي، فهمت؟ ولكن هادشي علاش حنا درنا هاد الفيديو، باش نخلو هادشي ونشوفوه ماشي لينا ولكن لولادنا ان شاء الله بحول الله، الا ولدنا شي وليدات. المهم دابا غندخلوا دابا هادي الشليه، هاد المكان الشليه كيتسمى، هاد المكان كيتسمى الشليه. الشليه نقربوا ليها شوية، راه لا جبت الربحه راه مشيت. هاد المكان الشليه، هذا الشليه علاش سموها الشليه ما عرفتش. شتيها هنا كيعوموا الدراري، هنا كيعوموا الدراري من لهيه، كيعوموا هنا كيتشلبخوا. خويا المال ذكريات، قال لك الدري المالي عشير ياك خويا، هذا عشيري المادي الصغيرة حاليا ماجدي ولد السيكتور، كانت هي متنفس تقريبا الوحيد العدوية مدينة قديمة في الصيف، هي مريض الصغير عومان هنا في الشرف العوار في هاد البلايص مليحة هنا من الفوق كنريحو في هاد البلايص هادي كنعمرو فيها. كان غيضربنا البحر، كان غيضربنا البحر، هي البحر، البحر. دابا نعطيكم واحد الفائدة على البحر. البحر صبر صبر، ما خاصنيش نبزق وما خاصنيش نطيح وما خاصنيش بزاف الحوايج. دابا البحر فائدة منه والحكمة اللي غنعطيكم، عزيز عليا البحر، انا كبرت في البحر، كبرت بالبحر، كبرت في واحد المنطقة حدا البحر. هو ما عمرك تحقره، البحر من جند من جنود الله سبحانه وتعالى. ولكن تخيل معايا واحد الجند اللي عنده واحد القوة عظمى. دابا حنا راه كانت تضربنا الموجه غنتصارصطو، هذه ابسط حوايج يقدروا يوقعوا ليه، تقدر تخشى في شي شق تما ما غطلعش، هذه ثاني ابسط. ولكن تخيل معايا شي تسونامي ولا شي عاصفة، حصلتي في شي عاصفة في البحر، راه كي كيبان لك البحر ديك الساعة راه كيبان لك بحال الوحش. وهادشي كلشي ديال القدرة ديال الله سبحانه وتعالى. هذه هي الحكمة اللي نعطيكم في البحر. المهم ما كنبغيش نطول على الفيديو، ندخلوا لهذه الشليه. الشليه. الدري قال لكم دوزنا ذكريات زوينة هنا. هذه الشليه كيف ما كيجي حدا قصر البحر، واحد المكان جميل حتى هوايا، والناس كتستمتع، كاين الناس كتجي كتنفس هذيك الطاقة السلبية اللي كتكون عندها. الدري قال لك كانوا الدراري كيتلاحوا من هذيك البلاصة لتحت. انا ما متفقش مع هذه النقطة، هذه خطيرة، هذه القضية ما تنصحش شي واحد يديرها، ولكن الدراري الله يهديهم السلامة ديال سيدي ربي. ها مشي ندخلوا للجرف عوار نشوفوا كي داير. يلا ولكن ضروري خصني نهضر لكم على المحيقل هذا تا هو. هذا المحيقل هو فين تعلمنا نعوم. هذا المحيقل واخا تشوفو صغيور ولكن كتعمر الماريه كتطلع حتى لهنا، من كتطلع الماريه كتطلع حتى لهنا كيولى عندك واحد شوية الماء. كنا كنعومو ثلاثة الدراري اربعة تشلبيخ هنا تتعلمنا نعومو اللي في الزجن الشليه اللي فيها الفندق، ومن الشليه دزنا للبلايص ولينا كنتعلمو نعومو. المهم هاد المحيقل خصني نذكرو في الفيديو حيت حتى هو ذكريات. يا سلام، اسمحوا لي لا دخل شوية العاطفة وشوية الدراما، ولكن هادشي اللي كاين الصراحة والواقع هو. دابا غندخلوا للجرف عور. هذاك الدريري راه 20 هذوك تما من هاد المحيقل حتى هو صغيور، محيقل صغيور، ولكن حتى هو بلا ما كثروا عليه الهضرة، بارك عاد شوفوا الجمال ديالو. انا اللي بغينا نوريكم هو الجرف عور. الجرف عور باقي ما دخلناش، الجرف عور هو هذا. الجرف عور هو هذا، شتيه الدراري يمكن لكم تحيدوا شوية ترجعوا للور وتشدوا الجرف عور. الله يحفظكم، نديروا بالصبر كيبان. الله يسمح لي، الجرف اللي تشد لكم الصورة كاملة، فهمتي؟ الشيء هذا الشيء قد هذا هو الجرف عور، شي كبير راه ما كيبانش مزيان. حنا غندخلوا وسط منه هنا نشوفوا الاجواء كي دايرة، نشوفوا الاجواء كي دايرة، فهمتي؟ واحد الاجواء في شكال هنا. دابا هاد الجرف عور حنا عندنا معاه قيسه، فهمتي؟ ما غيبقى يبان لكم والو. طحت يا طحت وطحت والماجي عتق. المهم ماشي شي طيحه اللي خايبة، طحت. المهم هذا هو الجرف عور، راه البحر كاين لا تجي، البحر كاين لا تجي. انا ما بغيتش نخرج من تما لا حيت البحر عامر غادي نفزك. انا بغيت نوريكم هذا المكان هذا هو الوسط ديال الجرف العوار. هو شتي كي داير الدورة قليل، ولكن نتمنى الفكرة تكون واضحة. نمسح الكاميرا وقيله راه عرفتي دابا الا ضربت شي موجه كبيرة، ضربت شي موجه كبيرة من هاد الجهة، باش موجه كبيرة تكرطني هنا وتخرج لي من هاد الجهة، فهمتوني؟ هذا المكان، مكان فين متواجدين دابا. هذا هو الجرف عور. دابا غنحاولوا ندوزو من واحد الجهة اخرى ديال الجرف عور. هذا التحت ديالو، غنحاولوا نطلعوا من الفوق. ما مده ما بقيت طلعت من الفوق، ال condition physique طاحت شوية، ولكن نحاولوا نشوف من كيطلعوا. مين فين هو الدري؟ نطلع نشوف. كيطلعوا باقي كيطلعوا. يا بسم الله نشكلوا على الله. دابا غنطلعوا من هنا، نطلعوا من هنا، نطلعوا من هنا. ها رجلي نطلعوا من هنا، نديرو 6 6 6 6 6 وغنطلعوا الفوق. يلا نشكلوا على الله، بسم الله، سير على الله. بلانه مشكلة اليد الاخرى. يا بسم الله، وين نعودوا منين؟ يا دابا عملية الصعود تمت بنجاح. راهم الدراري في مريحين، نوريكم الدراري في مريحين. راهم غنزوم لكم على الدراري، صبر شوفوا اللوكين. دراري هذا هو الجرف عور. واد هذا هو الجرف العور اللي في المدينة القديمة، اللي في المريسة الصغير. وباقي يمكن لينا نهودوا واحد المنطقة لتحت، ما عرفتش شحال ديال الوقت بقى ليا في ال record. شوفوا الوقت شحال بقى، باقى لي ال record شوية. المهدي المهدي، الدراري كنجيبهم باش يعاونوني يشدوا معايا ال matériel، الا كاين شي مشد بنادم لو وقعت لي شي حاجة فهمتي يمد لك اليد، داكشي ديال الافلام. راك يلاه راه عقل عليك شي واحد، جابوني هنا ونساوني. ها نهودو من هنا دابا، نهودو لتحت ونهودو لتحت ونحاولوا نصوروا شي تصاويرات، فهمتي؟ ال chaîne باقا ما كايناش. ايوب قاسم، ايوب قاسم، ايوب قاسم. الله يحفظك خويا، الله يعزك. انت اول واحد غتسولني هذا السؤال هذا. الله يحفظك خويا مرضي، الله يحزك. سمعتوني انا اول من هنا، هذا العود هذا كان من هو نوريكم في غادي، فهمتي؟ ودابا المشكلة راه ما عنديش جديد، يعني عندي اليد واحدة الحمد لله، عندي جديد اللي الاخر شاد بها ال GoPro، فهمتيني؟ خصني نعود كل حركة تكون مدروسة، ونتمناو من الله واخا درس اي حركة خصك تمنى من الله التوفيق، فهمتيني؟ الا ما تمنيتش من الله التوفيق، دابا التوفيق ديال الله هو كلشي، ولكن الارادة ديال الانسان تي كتلعب الدور. الارادة ديال الانسان، بغيت نعطيكم شي حاجة في الدين مثلا، ولكن حاليا ما قايتش، مرة اخرى ان شاء الله. المهم هذا هو ال local، هو شي كامل عودناكم باش تشوفوا معنا هذا ال local. دابا انا النهار كامل كنكون كنجالس كنفكر في الدار، كنتفكر بحال هاد اللقطات هادو، فهمتي؟ ملي كنتفكر بحال هاد اللقطات كنقول علاش الناس ما عاطينش اهمية لهاد المدينة، علاش حنا ديما مهمشين هاد اسفي هادي، علاش؟ شنو السبب؟ الا كان شي سبب عفا الله عما سلف، ولكن اخويا راه حنا كنحاولوا نعيشوا في هاد المناطق الجميلة، لكم ما كانوش هاد المناطق هادوك راه مشكلة. المهم بلا ما نطولوا في الدراما وفي السياسة وفي المسائل، اللي بيفهم راه غيفهم، وال partage حتى هي راه كتنفع، حتى هي ال partage راه كتنفع الخوت، والله حتى كتنفع، ما تنفعنيش انا، غتنفع الصوت ديال بزاف الناس باش يوصل. المهم هذا هو المحيقل، المحيقل الجميل. شوف هادو محيقلات غيبانو لك عادي، محيقل واحد، محيقل جوج، محيقل ثلاثة، محيقل ربعة، محيقل خمسة. واحد المحيقل كاين هنا. لا طحت الدراري بديت كنغامر، انا ما عنديش مع المغامرة وال risque والارتفاعات وداك الشيء، فهمتي؟ ولكن حب الحاجة كتخليك شوية تغامر، فهمت؟ هادو محيقل اخر. المحيقلات شنو كيكون كان كيكون فيهم هاد المحيقلات، كان كيكون فيهم الوردات، واحد النوع ديال الحوت، وهذا النوع ديال الحوت ديال الوردات نقارض، قريب ينقارض. علاش؟ تلوث. حنا بزاف الانواع ديال الحوت بدات كتنقارض في هاد البلاد، ولا شكون غيتسوق هادشي؟ شكون الناس المسؤولة اللي غتحافظ على اش كتسمى البيئة والمخلوقات اللي غنعيشوا فيها، فهمت؟ المهم انا بعض المرات غير كنخربق صراحة، ولكن الفكرة كتكون معقدة، وانا ما عنديش واحد ال niveau اللي غادي نوصل به، واحد ال niveau عالي، فهمتي؟ اللي غادي نوصل به الفكرة، ولكن نديرو محاولة. هادشي اللي كاين، محاولة هي اللي عليها حنا نحاولوا، نتمناو شي واحد اخر حتى هو يجي ويدير ما حسن ويهضر على ويفهمنا علاش كنهضر. وهادشي اللي كاين. نخليكم، بغيت نطول عليكم الهضره، ولكن نخليكم تشوفوا معايا واحد شوية، تمنظروا معايا، فهمتيني. دابا واش هادشي زوين ولا ما زوينش؟ ولكن ماشي كلشي يقدر يجي هنا واقيلا، عرفتي علاش؟ لا حيت هادوك الناس سادين على هاد البلاص، اسفي ساد على هاد البلاص، باش سادين عليها، سادين عليها بواحد ال grillage، بواحد السكة، grillage ديال الحديد والسيمه على الطول ديال المدينة كامل. ما تجيش هنا، حنا كندخلوا من واحد الشقيه، هذوك الشقيق كيسدوا علينا، ولكن شي الناس كيعاودوا يحلوا داكشي، فهمت؟ كيعاودوا يحلوا داكشي. الحمد لله كيبان ليا مزيان، يعني شكون ما حلوش حنا ما غاديش، فهمت؟ الدراري العشرين ديالي نسيتهم، فين المهدي؟ صح الله بلاش، الله يحفظك عمر، الله يعز. المهم الدراري راهم شادين الستون، كيتنفسوا واحد الهواء نقي، كيشوف واحد المنظر زوين، كيترولاكس، كيسمع امواج البحر. المغزى ديال الفيديو والله ما عرفت انا علاش درتو، درتو باش نوريكم هاد البلاصة، ولكن خصنا ندير واحد الاكسيو. انا خصني نعطيكم واحد الاكسيو ولا خصها دار هي شنو هي الفيديو يوصل باللي راه اسفي فيها ما يتشاف، فهمت؟ وفيها مناطق زوينة، حنا غنحاولوا نبينوا الزوين والخير. هادشي اللي كاين، ونشوفوا الفيديو اخر باش نطول عليكم. وطلعوا لي في ريوسكم، خليكم مع هاد المنايضر تا هو الاخير تا هو.